شاء الله. وكل نهار، لان الحلقات غادي تكون طويله، وكشف المستور نبداوه اليوم ان شاء الله. شنو هو؟ اذا تحياتي الى الجميع، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية للاخوان جميعا. بقيت كنواعد وبقيت كنواعد الاخوان دائما بكشف الناس اللي كيدخلوا هنايا لهاد المنصات هادو، على اساس انهم يلعبوا على وتر خلق الفتنة و ضرب المنصات ديال المغاربه، وحاولوا ينجحوا انهم يخلقوا صح مغربي مغربي، ويحولوا حتى منصة اسعد الشرعي من ان تكون انها موجهة الى ما هو جزائري، وتصبح موجهة الى صراع مغربي مغربي. الناس اللي حاولوا يتدرقوا واللي حاولوا يتخباو طاحوا في الشبكة، كما تنقولوا طاحوا في الشبكه، وطاحوا في شبكة خايبة اللي ما غاديش نطلقوا منهم. بزاف ديال الاخوان اللي كانوا قالوا لي ياسير علمنا الا كنتي غدير ال live، علمنا الا كنتي غدير ال live. انا اختاريت انني ندير اعلان في ال live ديال اسعد الشرعي، بحكم انه فيه اقبال كثير وفيه عدد ديال المشاهدة كبيره، وكذلك السلاقط اللي كيحاولوا يضربوا بيناتنا وكيحاولوا يخرجونا على الخط كيكونوا تما. بزاف ديال المغاربة اللي كانوا كيدافعوا على بعض السلاقط، اللي منهم الغرباوي امين، امين الغرباوي اللي هو دابا كاين في نواحي خنيشات ان شاء الله. قال لك التصويره ديالو عطاو فيها الناس $1000. على زين تصويرتك نعطيك انا $1000 في التصويره ديالك؟ علاش نعطيك $1000 في التصويره ديالك؟ كاين انت وكاين اسرتك وكاين كل شيء الحمد لله الذي سنوافي به الاخوان، وكاين حتى كيف تتعامل مع الجزائريين ومن من الجزائريين الذي تتعامل معهم. كل شيء كاين des conversations، وكاين عبارة عن مقاطع صوتية، يعني ما سيشفي الغليل للجميع. وكذلك بعض الاخوان اللي داروا واحد التحدي وقالوا ان اللي جاب لنا الغرباوي كيسب المغاربة او كيسب المغربيات فانا ساعتزل او فانا وعلى راسهم كمال امير. قال لك كمال امير يقول ان هذا الغرباوي لا يسب، هذا الغرباوي واحد الراجل مزيان، وبزاف اللي قالوها. قال لك لا يسب. انا كنتمنى لو كانوا معنا المغربيات هنايا، على سبيل المثال نرجس، كذلك الاخت فتيحه، كذلك سميرة ابو الانوار. ولكن اليوم غادي نفتحوا الباب، وغدا غنديروا ال live الا كانوا معنا كاملين. الا كانت معنا نرجس هنا نتمنى انها تكون في الاستماع، كذلك الاخت فتيحه، بحكم ان الوقت متاخر دابا. ولكن على كل حال البداية هي اليوم، كيف الغرباوي كيتواصل مع الجزائريين للاطاحه بالمغاربه ولخلق الفتنة بين المغاربة، وكيف يسب المغاربة، وكيف ينعت المغربيات بأبشع النعوت وبالحجة وبالدليل. اللي ما قداتوش ال conversation نعطيوه اكثر من ال conversation. صوت التلفازه عندي، الدراري كيتفرجوا في التلفازه، ما يمكنش نسد لهم التلفازه كلها غادي تصبروا معنا الا كتسمعوا شوية صوت التلفازه. نتمنى انه ما يكونش مؤثر على ال live، لان كتسمعوا الصوت ديالي عادي. نعم هذا عادي يعني. شكرا الاخوان الكرام. اذا هنا ملي تنقولوا واحد خينا اللي جا كيضرب في الفيزازي، كيضرب في ياسير، كيضرب في الصنايبي، كيضرب في منار السليمي، كيضرب في هاد الناس كاملين. ها وبزاف ديال الاخوان اللي تكبوا تما ولاو كيجلسوا. شوفوا، الا غتعطوني شي سميه اخرى نهضر على هذا، ما السميات الاخرين هذوك. شتي اللي باغي غيدير منصة وباغي يجيب تصويره ياسير ويحطها باش يدخلوا عنده، هذاك ما يهمنيش ولا ما نتسوق ليه كاع. الدنيا هانيه. انا علاش حتى في اليوتيوب ما كنمنعش المقاطع ديالي؟ بغى يترزق الله يترزق الله. حتى اللي بغى يحل ويدير التصويره ويجيب شوية المشاهدين باش يترزق الله، ما عنديش مشكل. قال لك طلق السخون، غادي نطلقوا السخون ان شاء الله. عندنا جزائري، ها جزائري واللي طلع، اش غنقول لكم، واش طلع مكلاخ، واش طلع شيء من هذا القبيل. المهم ما تسولونيش، المهم كل شيء تساست المزيوده وخرج منها كل شيء. فكيتبين ان اللي كنت قلت لكم ديك النهار الى عقلتوا في ال live، ان هذا المسمى سليمان شيطان مارد، وقد يكون هو من ضرب، وقد يكون هو من اخترق، وقد يكون وقد يكون وقد يكون. اذا هنا خرجت جميع المحادثات بين سليمان وبين الغرباوي. اذا ملي يولي هذا الغرباوي مع جزائريين وكيقول حبابي وصحابي، والله ينعل طاسيلتكم المغاربة هكا هكا، وانا غنبينها لكم دابا غادي تشوفوها. الله ينعل طاسيلتكم المغاربة كاملين. كيقول لك عاوتاني ما كنحب في المغاربة الشعرة. بلاتي نشوفوا، نبداو كل شيء متشوق يعني باش يشوف. اذا غادي نحط اول مقطع وغادي ندردشوا عليه. وحتى هنا اللي بغيت نهضر حتى على دوك اصحاب الغرامة، اصحاب الغرامة اللي ضحكوا عليهم وجابوهم جلسوهم تما تيشارجيو فيهم بحال دوك المخيات اللي كيعمروا من اللور. ها كيبدا تك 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 تك، ها هو ديك التكتيكه كيديها لليوتيوب باش يجيب بها شوية ديال ميمي. OK، وحنا هنا وليدي راه ما جالسينش كنقلبوا على ميمي. OK، ما عندناش المشكل، قضية ما تقدش عليها. ولا بغيت تجي دير راسك براس ياسير وتنعت ياسير بالشمكار، ماشي مشكل، انا ممكن نجاوبك، ولكن اتحفظ رغم انني ما كنخرجش نهضر مع الناس على اساس انني فقيه او انني امام او انني يعني افهم في الدين وقاري الشريعة وقاري وقاري، لان اللي قاري هذا الشيء كامل هو متفقه. تحياتي لادم ولد المملكة، و ولد المملكة غنطلعوا ال générique في الاخر ان شاء الله. ها هاد الناس اللي متفقهين في الدين كيسبوش، لان الرسول عليه الصلاة والسلام لم يكن سبابا ولا لعانا. داكشي علاش كنقول مستوى الخامس، باش حتى لو وقعت في السب والشتم الناس غيلتمسوا لي العذر، غيقولوا الزمرها في ولد الخامس اش غدير ليه، ما قاريش. العيب والعار على من كيجي وكيعطي وجه للمغاربة على اساس انه رجل دين، على اساس انه قاري الدين وقاري العلم وقاري الشريعة وحافظ القران ويتكلم من المنطلق الديني، ولكن الافكار ديالو فيها الغرامة. واش كنتي كتزيد الاسوايع الاضافية كتسخن البنادر؟ دابا واقيلا كدير الجامعة والسبت والحد كتسخن البنادر. الا كانت بحال هكا انا قابلها. اما بعد هذا ال live هذا ان عدت الى رشدك نقول الحمد لله، غير ما تكونش كالامعه. هل تفهم ما معنى الامعه؟ ما تكونش، لا تكون امعه، لانك عندما تكون امعه من الامعه تصبح رويبضه، والرويبضه هو الرجل التافه الذي يتكلم في شؤون العامة. وحتى اللي تبلى بالسعايه تيقصد ديور الكبار، ماشي كيبقى يصيد في الهوامش وفي المزابل. OK، انا ما عنديش مشكل نكون شمكار. ولكن المشكل هو انت فقيه وقاري الشريعة وكتجلس تصنت للشمكار وكتتابع المقاطع اللي كيحط الشمكار. هذا هو المشكل. اذا انت تحن الى التشمكير. اذا كنت انا شمكار، انت ex شمكار بكل ما تحمل الكلمة من معنى. اذا غندوزو لهنايا اي باش ما نطولش على الاخوان. غادي يقول لك هاد خينا كثر علينا قوة الشفاوي. الكلمة اللي غادي تسمعوا هي كلمة شوية راه ما فيها ما يتسمع، ولكن عذرا هي غادي تكون غير مكتوبه. على الاقل ما غنديروش اليوم ما غاديش تكون المقاطع الصوتيه. اوكي، خصني نحيد. ليست هنا. اوكي، بلاتي باش هنا المحادثة ديال الصقر الغرباوي مع سليمان الجزائري. هاي المحادثات تبدا شوية بشوية ان شاء الله. هذا مغربي طماع، هذا ما يقول الجزائري، يبيعوا من اجل النقود. كيقول له هذا المغربي راه طماع، يبيع خوه من اجل النقود. واش كيجاوبوا الصقر؟ كيقول له هما اللي مكبرين ليهم الطنوش، تنكره طاسيل جد امهم. المغاربة على المغاربه، تنكره طاسيل جد امهم، والله حتى نخويهم التيك توك. يا ودي غير ينفعنا، الا كانوا عنده الفيديوهات اللي بغينا ماشي مشكل. هذا راه كيقلب على الفيديوهات باش يفضح ياسير. قراوا المغاربة اللي كتجلسوا مع الشريف اش كيقول عليكم، طاسيل جد امكم. ها كعاير لكم الطاسيله والفاصيله. اللي كتطلع تقول المغربي ما شاء الله، اسعد الشرعي، عمر اسعد الشرعي عاير لكم طاسيل تمكم. ها هذا مع الجزائري سليمان. ها هو. انا نزيدكم مازال فيديو، نزيدكم مازال محادثة اخرى. ها هو تيقول له ان شاء الله. هنا راه كيهضروا كيبيعوا ويشريوا فيا انا، هنا كيبيعوا الشرف في كوليور. قال له ان شاء الله هذا المغربي طماع، يبيعوا من اجل النقود. قال ليه هو باش غيجاوبوا الصقر، هما اللي مكبرين ليهم الطنوش، تنكره طاسيل جد امهم، والله حتى نخويهم التيك توك. يا ودي غير ينفعنا، الا كانوا عنده الفيديوهات اللي بغينا ماشي مشكل. هنا مازال كاين الاثبات، القصة راه طويلة، واللي عنده اي تساؤل، اللي عنده اي تساؤل او اي شي واحد غادي يكون عنده شي حاجة اللي غيقول لي يعني هاد الشيء راه ما كاينش، ولا هاد الشيء غير مختلق، ولا هاد الشيء غير مصطنع، مستعد لجميع الاسئلة ومستعد نعطيكم جميع الاجوبة وبالحجه وبالبرهان. غادي نزيدو مقطع اخر ان شاء الله، ندوزو لمقطع اخر من المقاطع الجميلة. هنا الصقر كيقول ان شاء الله احنا على اتصال، ننتظر الجديد والمفاجأة، غادي نقلب التيك توك. سمعوها الاخوان، غادي نجري على سميرة وفاتحة توحة ونرجس كريغلاتي طيط. سمعتوا باش نعتهم؟ هنا تنوجه النداء لدوك الرخاصات اللي كيجلسوا عنده، دوك الشيطات اللي كيجلسوا عنده وكيبداو يسبيو فينا وكيبداو يعايروا فينا. شتي الخنزه باش كينعتك هكا، باش كينعت المغربية، شتيها؟ قراوها نتوما، انا راه ما نقدرش نقراها لكم هنايا حتى لا تسجل عني. قال له حنا على اتصال، ننتظر الجديد والمفاجأة، غادي نقلب التيك توك، غادي نجري على سميرة وفاتحة وتوحة ونرجس كريغلاتي طيط. بالنسبة للإخوان ديال اليوتيوب سجلوا مع راساتكم، ما عنديش المشكل. ساليناش. هو الصفحة هنا كديرونجيني لانها كتطلع الصفحة كتطلع بيضاء. هنا غادي نقلب هنا باش نبان انا. بلاتي، انا اللي بغى يصور، اللي بغى يدير screenshot، اللي بغى يدير كل شيء، انا راه مازال مخلي. ها اذا هذه هي النعوت التي ينعت بها الغرباوي بنات بلادكم. هنا السؤال، سميرة علاش غتجري على سميرة مثلا؟ شنو دارت لك؟ علاش غتجري على فاتحة توحة؟ اشنو دارت لك؟ وهنا باقي كاينين كيقولوا لي شكون هذا؟ هذا الغرباوي، راه هو اللوغو ديالو، راه هو ها اللوغو ديالو. حلوا معنا عافاكم شوية دماغكم، ما تبقاوش الله يرحم لكم الوالدين. شوية حلوا معنا دماغكم شوية. هنا كيقول هو لسليمان، وسليمان راه غتوصلوا المفاجاة عما قريب، لان باقي الجديد والجديد. تيقول له حنا على اتصال، ننتظر الجديد والمفاجاه. غادي نقلب التيك توك، غادي نجري على سميرة وفاتحه توحه ونرجس كريغلاتي. ها نتمنى هذه توصلوها للناس اللي كانوا كيقولوا حنا راه ما عمرنا سمعناه كيسب ولا ما عمرنا سمعناه كيعاير. اسمع باش كينعت بناس بلادو مع جزائري. ها هي، ها هذا راه هو اللي جا قبل ال message الاول راه شفتوها فيها ان شاء الله. هذا المغربي طماع يبيعوا من اجل النقود. هذا الشيء اللي قال له الجزائري. ها اذا هكذا ينعت الغرباوي المندس، واللي جا على اساس انه مطور وغادي يقولب المغاربة وغيشتت ليهم الشمل وغيجيب حتى بعض ال youtubers وغيخورهم. نعم غيخورهم بهذا المفهوم مع احترامي للجميع، ومشاو معاه في الخط. مع العلم انا مازال غنحط لكم بان محطوط عليه فلوس صحيحه، وهي غادي نثبتها لكم ان شاء الله. السيد محطوط عليه فلوس صحيحه الى طيح هاد المنصات هادي، وكذلك مقاطع صوتية كيقول بان المنصة ديال اسعد الشرعي صافي سالا معاها، بقى خاصو غير ياسير، لانه الا طيح ياسير كل شيء طاح وكل شيء راب وكل شيء مشى. نزيدو شي شوية ولا نحبسوا ال live هنا على امل نكملوا غدا ان شاء الله، لان كيبان لي راني مسهر عباد الله. ها بلاتي نحيد تصويرتي، الناس ما باغاش تشوفني انا، باغا تشوف هاد المهزلة ديال هاد الكلب. ها هاد الكلب اللي تيقول غادي يطيح وغادي يقلب تيك توك. ها هو قال لك هنا غادي نقلب التيك توك، غادي نجري على فلانه وفلانه وفلانه وفلانه، ومن بعد كيجي هو.